السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصفة اليوم لقطع جاتو ولا أروع، ممكن تعطيوهم لوليداتكم في المدرسة أو للقهوة العشية، يجيو بريزونطابل ويحمروا الوجه. نحتاج حبتين من البيض مع رشة من الملح وكأس ونصف من السكر، ملعقة من لافاني وكأس مملوء من الزيت. سعة هذا الكأس هي 200 مليلتر، أي كأس يكون متوسط عندكم استخدموه، يكون متوسط الحجم. كأس ونصف من الحليب، ونميكسي كل شيء هيدا بيا حوالي 5 دقائق. إلا شفتوا الميكسور سخن خلوه يبرد وعاودوا زيدوا. ممكن تستخدموا الباتور عادي او بالفويح تسالي تذوب السكر ويولي خليط فاتح. من بعد زدت 3 كؤوس من الفارينة وباكي من الخميرة الكيميائية 10 غرام، اللي هما ملعقتين صغار من الخميرة الكيميائية. توجو غربلوا الفارينة والخميرة الكيميائية. نخلط هذا المزيج مليح حتى اللي نحلو الكريات، غير نشوف الكريات نحلو نحبسو ما نزيدوش. من بعد نقصو حوالي 4 إلى 5 ملاعق من هذا الخليط للتزيين في الأخير، ونزيد فيه ملعقتين صغار من الكاكاو. الخليط هنا راه عاد خفيف، دوك انا نعاود نزيد الفارينة للخليط الاخر. خليت هذا الخليط عاد خفيف شويه. الا شفتوا هذا الخليط ثقالكم بزاف زيدوا فيه شويه حليب ونخليها على جنب. نعملو في ان ساشي اون بوش هادوي، هاد لي بوش اللي نباعو جيتابل، ونخليها على جنب. والخليط الاخر تاع لافاني نزيد فيه ملعقه مملوءه جيدا من الفارينة، ملعقه مملوءه جيدا. توجو نغربلو الفارينة ونخلط هيدا حتى اللي تنحل كريات الفارينة. ونزيد قشور الليمونه، انا نحب الليمون اذا كان متوفر عندكم او اي نكهه تحبوها. الليمونه اتونسيون تعملوا الجهه البيضاء كما راكم تشوفوا، نعملوه الجهه الخضراء، نحاولوا نعملو غير القشر الفوقاني. وزدت عصير ليمونه، عصير ليمونه يزيد ذوق رائع، وهو اللي يخلينا الكيك تاعنا يجي اللون تاعو فاتح ويجي خفيف. قسمت الخليط الى 2، واحد شويه اكثر من الاخر، كميه اكثر من الاخرى. ندهنوا الصينيه بالزبده ونرشوا بالفارينه او تفرشوا ورق الطاي كما اللي فرشت انا، هيدا ورق الطاي. ناخذوا الكميه اللي يكون قليله، الكميه اللي تكون قليله نعملوها من تحت. والحقيقه انا غلطت، عملت الكميه اللي كثيره من تحت، لكن نتوما ما تعملوش نفس الخطا تاعي. عملوا الكميه اللي تكون قليله من تحت وندخلوها الفرن ساخن حوالي 10 دقائق، ما يطولش بزاف الفرن. من الجهه التحتانيه قديو الفرن من الجهه التحتانيه على 180 درجه. بالنسبه لافارس في الوسط عملت ملعقتين من كاكاو مع ملعقتين من السكر الناعم، ممكن تستبدلوها بشوكول الاطفال. نغربلو هيدا الخليط ونخلطو مليح حتى اللي ما يوليش يبان السكر. الكيك كما شفتوه ما يوليش احمر، ما نخرجوهش احمر، غير ينشف وندخلو سكين سابوه نشف نخرجوه من الفرن، غير ياخذ لون ذهبي في الجناب، غير ينشف الكيك وياخذ لون ذهبي خفيف في الجوانب نخرجوه. ما ياخذش الوقت بزاف في الفرن، حوالي 10 دقائق ربع ساعه الماكسيموم، كل واحد والفرن تاعو. يتشموا الريحه فتحوا عليه الفرن وشوفوه. عملوا سكين نصبتوه ناشف خرجوه. من بعد نوزع عليه خليط الكاكاو في نفس المستوى، كاكاو اللي مخلط مع السكر الناعم، ونعاود نزيد عليه خليط اللي خليناه تاع الكيك. وزعوه هكذا على شكل خطوط رقيقه حتى اللي نكملوا غير بالسياسه باش ما يتخلطناش الكاكاو مع خليط الكيك، غير بالشويه هيدا. نورمالمون تعملوا الخليط اللي يكون كميه كثيره، لكن انا كما قلت لكم غلط، عملت الكميه اللي كثيره من تحت والكميه اللي قليله خليتها من الفوق. ما تعملوش نفس الخطا تاعي. وقصيت ثقب صغير في هذا الجيب وعملت هيدا خطوط تاع الشوكولا اللي خليناها كي خليط الشوكولا اللي خليناه. وعملت في الجوانب اللي ما كفانيش لانه ما كفانيش الخليط تاع لافاني، بداك عملت الكميه اللي قليله. في الجوانب كملت بخليط الشوكولا كما راكم تشوفوا، دورت على كامل الجوانب. وفي الاتجاه المعاكس نعملوا خطوط بهذا العود الشواء او بكيردون او بسكين يكون صغير، بسكين صغير. عملوا خطوط باتجاهين معاكسين، مره هيدا ومره في الاتجاه المعاكس كما اللي شفتوا راه واضح في الصوره. ندخلوه للفرن ونعملوه على نار قليله من الفوق فقط، النار تكون من فوق فقط. ونحطوه في الرف الوسطاني، انا حطيته في الرف الوسطاني. ونقصت الشوايه، نقصت لها كامل النار اللي من الفوق اللي نقولوا لها الشوايه، نقصت له كامل مينيموم وخليته يتحمر على خاطره. من بعد ما شميت الريحه شويه حليت الفرن حوالي 5 دقائق فقط. حليت الفرن ودورت الصينيه باش تاخذ لون موحد. لما تقديو عليه النار من الفوق عينيكم عليه لانه يتحمر بسرعه.
ممكن تحطوه في الرف الوسطاني او اللي تحته، تحت الرف اللي يكون وسطاني، هيدا باش ما ينحرق لكمش ويطيب على خاطره. انا حطيته في الوسط. اذا كانت عندكم النار قويه وتخافوا ينحرق لكم وما يطيبش، حطوه في الرف اللي يكون تحت الوسط. من بعد انا عاود قسمته الى بالطول كما اللي شفتوا، وعاود قسمته بالعرض. انا عملت بالمسطره بالطول عملت 8 سنتيم، لان المقاس الصينيه هو 25 سنتيم، قسمتهم على 3. وبالعرض عملت 5 سنتيم. مقاس الصينيه هو 40، عملتها في كل حبه عملت في العرض 5 سنتيم. هيدا باش تجيبني الحبات متساويين ويجيو كما الحبات تاع اللي ينباعوا برا، كما الحبات اللي ينباعوا برا، وهكذا يقتنعوا بهم الاطفال وياخذوهم معهم للمدرسه. وصفه ولا اروع، جربوها وخليوا لي لايك